اللهم اجعلنا عند النعماء من الشاكرين وعند البلاء من الصابرين ولك في جميع أمورنا ذاكرين اللهم استرني فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض اللهم إنا نسألك باسمك الكريم افتح لنا أبواب الرزق ويسر أمرنا وهون علينا مصائبنا وارض عنا فلا حول لنا ولا قوة إلا بك يا الله يا رب يا رب.